خليك معي ما دام قد ذكرت البرازيل كدولة، ونحن نعرف أن سكان البرازيل أنفسهم البرازيليون كان لديهم اعتراضات على أن ينظم بلدهم الألعاب الأولمبية. قالوا لدينا مشاكل اقتصادية، لدينا صعوبات، نحن مش في موضع أنه إحنا ننظم ألعاب أولمبية بتكلف كل هذه الفلوس. من جهة ثانية طبعا هذا الأمر سيدر عليهم بالأرباح فيما بعد. ولكن تعال نرحب مع بعض بالدكتور علي صغير، وهو الخبير في شؤون الجغرافيا، وبروفيسور علي صغير الخبير في شؤون الجغرافيا. صباح الخير بروفيسور علي. اهلا بك. اهلا، حيا الله. اهلا بحضرتك بروفيسور علي. ماذا كنت تحدثنا عن البرازيل كدولة تستضيف الألعاب الأولمبية، وبالخلفية نعم كان هناك مظاهرات على مدى السنين اللي مرقت أثناء الاستعدادات، والسكان بيقولوا إحنا مش في وضع اقتصادي بيسمح لنا. ماذا كنت تخبرنا؟ الحديث صحيح. البرازيل دولة عظيمة في كل المجالات، من ناحية مساحتها ومن ناحية عدد السكان والموارد المائية والمعادن والزراعة والبترول وغيره، ولكنها تحتوي على مشاكل اجتماعية كثيرة. الشعب البرازيلي هو مزيج من شعوب عديدة، هنالك المحليون الهنود الحمر الأقدمون والبرتغاليون وأحفاد البرتغاليين والأفارقة والعبيد وعرب وناس كثيرون. وهنالك تقطب كبير في المجتمع البرازيلي، أشخاص يعيشون على مستوى حياة أوروبي وأعلى من ذلك، أعلى من الولايات المتحدة، وبجانبهم توجد مجموعات بشرية جدا فقيرة تعيش في أحياء فقر. وهنالك مشاكل أخرى غير الفقر، وهو السطو المسلح ومشاكل العنف والقتل في الشوارع. سنويا يقتل عشرات المئات البرازيليين. هنالك تقطب في المجتمع البرازيلي من ناحية اقتصادية ومن ناحية اجتماعية أيضا، وهذا كان سبب المظاهرات في تلك الدولة الغنية والكبيرة والعظيمة. نعم. هذا هو السبب. نعم بروفيسور علي صغير. جودت إذا كان في عندك كمان أسئلة، يعني أنت مدعو إنه تشاركني جودت. بروفيسور علي، فيما يتعلق بجغرافيا هذا البلد، هو بلد جميل لا شك، يعني وفي معالم هناك اللي هي رهيبة. ماذا كنت تحدثنا عن هذا الجانب اللي بتوقع إنه البرازيل رح تستفيد منه من ناحية سياحية كمان؟ 100% الحديث صحيح، لأنه البرازيل تحتوي على مناطق رائعة جدا من ناحية جغرافية. يكفي أن نقول أن بها نهر الأمازون، وهو أغزر نهر من ناحية المياه في العالم كله. هنالك غابات الأمازون الاستوائية والمدارية الغنية بالطيور وبالحيوانات وبالنباتات. يعني خامس طير في الكرة الأرضية يعيش في غابات الأمازون، في أدغال الأمازون. أسماك كثيرة متنوعة، كائنات حية مختلفة. حوض الأمازون يقع في شمال البرازيل ويصب المحيط الأطلسي في الناحية الشمالية من تلك البلاد. هنالك جبال رائعة على جانب الشاطئ. البرازيل ليس لها نصيب في جبال الأنديز الواقعة في غرب أمريكا اللاتينية، ولكن المناطق الجغرافية الموجودة بها مثلا في ريو دي جانيرو المناطق خلابة جدا، الأرخبيل والخلجان والجزر والشواطئ الرائعة مع الشعاب المرجانية ونباتات المانجروف الرائعة الموجودة بداخل المياه المالحة على طول الشاطئ، والرمال الناعمة والكثبان الرملية. كل هذه الأمور تجذب السياح إلى تلك البلاد بشكل واسع. ومن المتوقع جدا أن تصبح البرازيل خلال مدة قصيرة إحدى الدول الأولى من ناحية اقتصادية في العالم كله. ولكن حاليا هل هو بلد مستقر سياسيا اقتصاديا؟ غير مستقر، لأن المشاكل الاجتماعية والاقتصادية تعم في جميع أنحاء البرازيل. هنالك قرى في البرازيل لا تصل إليها شوارع حتى الآن، المناطق النائية خصوصا المناطق الشمالية في تلك البلاد. الشعب البرازيلي لم يسهر بعد في بوتقة واحدة كما حصل في الولايات المتحدة الأمريكية، مع أنه في الولايات المتحدة الأمريكية توجد مشاكل عنف أيضا كما نعلم، ولكن في البرازيل الوضع أسود. لكن يبقى السؤال بروفيسور علي، انه عندما كان الرئيس السابق لولا كان الشعب البرازيلي بالاغلب راضي منه، راضي عليه، وحتى البرازيل تطور وتتغير من الناحيه الاقتصاديه. بدلته الرئيس اللي اجت بعده روزيف، وطبعا لانه انتهت ولايته في فترتين وكل شيء انقلب تماما، مع انه هي المفروض كانت تكمل طريقه. البرازيل عرفت انقلابات عسكرية وسياسية كثيرة في تاريخها، ولا شك أن هنالك شوائب في مسلك هذا الرئيس وفي الرئيس التي كانت قبله، وإلا ما كان الشعب البرازيلي يقوم بتلك الثورة. والرئيس الحالي كما تعلم هو من أصول لبنانية، عربي من شمال لبنان، من بلدة بتعبورة في قضايا الكرة بلبنان. ونحن نأمل أن تهدأ الأوضاع في عهد هذا الرئيس، ونحن نعتز به لأنه من جيراننا. لكنه مؤقت.
مؤقت. ربما تصلح أمور البرازيل في عادي، والشخصية محبوبة جدا على ما أعرف في تلك البلاد. بروفيسور علي صغير، أي معلومات أخرى هيك ترى إنه حلو إنه نعرفها ونحن نغطي الألعاب الأولمبية حتى نستزيد أيضا ثقافة عامة بشأن هذا البلد؟ من ناحية جغرافية ومن ناحية عرقية هنالك تنوع كبير جدا في السكان. يكفي أن نقول مثلا أن البلد الوحيد في العالم الذي يمر بخط الاستواء ومدار الجلي هو البرازيل. ريو دي جانيرو قريبة جدا من مدار الجلي وهو خط عرض 23.5 درجة جنوبا. والشواطئ الموجودة في ريو دي جانيرو تجذب مئات آلاف السياح سنويا، ليس فقط في ريو دي جانيرو، آلاف الكيلومترات من الشواطئ السياحية الرائعة الجميلة مع نباتات تصل حتى خط الشاطئ في بعض المناطق. وأدغال الأمازون كما ذكر الأخ الكريم هي مناطق تجذب السياح، مع أنه عدد كبير من المناطق الموجودة بها لم تطأ به قدم إنسان حتى الآن بسبب المساحة الواسعة لتلك الأدغال. وماذا عن ثقافة وتراث ذاك البلد؟ يعني جودة، تعال نستذكر ألعاب أولمبية في سنوات ماضية، منها ما كان الحدث بالذات الافتتاح وأيضا الحدث ككل تقنيا تكنيكالي كوريكت، يعني كل شيء مرتب ومع ميزانيات، ولكن يفتقد إلى الروح. يقال إنه أولمبياد البرازيل سيكون فيه روح جودة، لأنه كل الأجواء والألوان والسامبا وغيره. كيف أنت بترصد هذا الأمر جودة؟ كما قال البروفيسور علي، هناك ثقافات مختلفة في البرازيل، فيعني عندما ينظمون حفل افتتاح عادة ما يراعون كل هذه الأمور، يريدون أن يمثلوا كل الجوانب الحياتية في البلد التي تنظم مثل هذا الأولمبياد. وبطبيعة الحال من 4 سنين إلى 4 سنين كل المخرجين، كل المفكرين، كل أصحاب الرأي يبدون آراءهم، يعطون أفكارهم، وبالتالي يقدمونها على طبق من حفل الافتتاح. وهذا ما يعني هناك كان بعض اللمحات مما سنشاهد الليلة في الساعة 2 عند قبل الفجر، واعتقد انه سيكون مغاير عما شاهدناه. على فكرة للمعلومية لمستمعينا، حفل الافتتاح في حواليه سرية تامة، حتى لو الصحفيين بيحاولوا ياخذوا بعض المعلومات، ولكن الاساس هو يبقى قيد الكتمان حتى يفاجئوا العالم. عنصر المفاجأة مهم جدا. طبعا. بروفيسور علي، بماذا تختتم يعني ونحن نتحدث عن هذا الجانب الجغرافي الاجتماعي لهذه الالعاب الاولمبية؟ اولا البرازيل يعني تشتهر ان يكون فيها العاب اولمبيه لانها دوله رياضيه من الدرجه الاولى. مثلا موضوع كره القدم، هنالك لاعبون في كره القدم من البرازيل مثل بيليه وغيره اللي رفعوا شان هذه اللعبه في جميع انحاء العالم. غير ذلك الشعب البرازيلي هو شعب مرح بشكل عام، وهم محبون للناس. اذا تجاهلنا المشاكل الاجتماعيه بينهم فهم ناس محبون للاجانب، ليسوا كارهين للاجانب، خصوصا في ريو دي جانيرو. وجميع المحللين السياسيين والاقتصاديين والرياضيين يقولون ان الالعاب الاولمبيه في هذه المدينه سوف تجري كما هو مخطط لها وبشكل ممتاز ورائع، ونحن نامل ان يكون ذلك. ونحن نتمنى ذلك. البروفيسور علي صغير، شكرا جزيلا لك، يعطيك العافيه. عفوا. اهلا بك. اهلا فيك. جودة